اسمع اسمع، هذا الفيديو هذا هذه هي الناس العرايش داخل المغرب وخارج المغرب، الناس ديال بريطانيا وكذلك اسبانيا، جميع الدول الاوروبيه. جالية فانا المغربية. فاحنا بغينا سكين جبيره اخي، عطيني سكين. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ عليكم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قلت اختكم صابر، ها هو صابر، تبعونا دابا فين هبط رعايا. Let's go. شكرا سي عثمان، تحياتي لعثمان الصباح. صافي، هادشي اللي كاين، خصنا شي مصور باش يبقى يبان معنا حتى هو. لا، اللي بقى باغي يصور يجي 70 درهم الساعه. او الشتا كطيح اخاي، ديتي هذا ديالي هذا. طيب، شكرا، الله يرحم والديك. شا هذه الطلعه ديال الرحبه الدرع. شحال قلت اخاي؟ 70 درهم فيهم 80 70 العمارة هو راه. لا لا لا. خير اخاي، اصلا طويه الدواخليه، السنطويه ديال شبرا شبرا حيه شبرا دكاله عبده. دوك هذا. جايبينها من دكاله هادشي هذا. بسم الله الرحمن. فاحنا خاي كنت كتجوز الأولى. ها شنو قلتي؟ الرحيم. انا نكربشك. المهم صافي، الدول برتي اللي دارت لهم هذا. السلام عليكم اخاي، بغينا سكين جبير اخاي، عطيني سكين جبير. شحال موجود درنا؟ ها هو. انا اخاي سكين جبير. ها هو ديال البروده اخي، البروده. باطل يا كيزول. المهم هادشي كامل راه باطل في العرايس بان. كيزول البرد، كيزول البرد. مرحبا الزرع. 10 حبيبي واشري. ناقصه شويه. انا قلت له. ولا ناقصه. وانا عندي واحد طريقه اخرى. لا شوف. للهلال. لا ماشي الهلال. القمر، القمر. خلي قمر، شوف عاد هنا، عاد هذه، عاد هذه، عاد هذه، عاد كحله. رطبه. رطبه قاصحه. هاي هاي معلومه واعره، تبارك الله عليك. ديرها في راسك. تبارك الله العدويه، تحياتي العدويه. اسمع اسمع، درنا test لاياش الطنطويه كتعض في الصباع ديالو، لا عضيتي الصباع لقيتي قاصح اذا عامره قلاب اخاي تيمبو شتا. في غاديين اخاي، غادي للمحدد. واقف دابا حاليا في شارع محمد الخامس، ما كتشوفوش الشتا، راه ما كتشوفوش الشتا. لا لا، تخرجي ما عرفتي ملي كان فيها الزيتون. لا راه يلا. راه الزيتون. المهم العرايش اخاي، زين اسمع اسمع، هذا الفيديو هذا هذه هي الناس العرايش داخل المغرب وخارج المغرب، الناس ديال بريطانيا وكذلك اسبانيا، جميع الدول الاوروبيه. جالية فانا المغربية. لا شي واش صافي، اراك شي اراك عقل شي البلاد يا صاحبي. اراك شي نعم حمزة. المهم كما كتشوفوا الخيورات تبارك الله، البارح كنا فين؟ في مولي ادريس، حنا اليوم في العرايش. تبارك الله عليك اخاي صابر الساقه. الله يرحمنا على قد نفع. امينه.